تمحنت بزاف، وشهر ديال العذاب، شهر وحنا معتقلين وماشي معقول. اخرجت غير بحسن السيرة والسلوك، اما التماره اللي دازت علينا اي والله، ولكن عليا باليمين لا دوزتها. انا حالف ابتداء من اليوم غنحيد عليكم ديك العياقه، دوك الناس اللي كانوا قيام الليل الى ما ندمكم انا وانتوما. لكن عليا صدق صدق صدق، ها وجهي لو بقيتي خرجتي شي ريال انحنتك، انا انحنتك. ولكن الناس اللي في ابتسامة في وجه اخيك، كي داير اخويا لاباس، ما نخليك تبرقلو فلا عليا. انا جاي خصيصا ابتداء من هذا الشهر غنحنتكم، العذاب غيدوز عليكم. شوفوا ما بقات لا هادي لا هادي، وصلكم مبروكه، الا وصلكم تقوموا تبلو عليا.